القادياني هم كذابون. اسمه أحمدي كذابون. نعم كذابون دجالون. نعم ثلاث دجال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء في حديث مفهومه بعدي يأتي 30 دجالون وكدياني وأحمدي منهم. سماهم. سماهم. نعم هم دجالون. أحمدي هم يدعون جاء النبي بعد هذا النبي هذا نبينا. هم يكذبون على نبينا على رسولنا. هم يكذبون هذه الآيات، ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ولكن أحمدي يكذبون هذه الآيات بسبب هذه الآيات وهم كافرون. لعنة الله عليهم. نعم لعنة الله عليهم. احنا في الجزائر دخلهم السجون. نعم هم هنا يوم يأتون لدعوته أحمدي يأتي. لا ظهروا في وقت ما واختفوا. احنا جهاد احنا سنة على مذهب المالك الوسطي. نعم لا نبي بعد هذا النبي صلى الله عليه وسلم. خاتم الأنبياء رحمة للعالمين سيد المرسلين. من يقول غير هذا هم كذاب هم دجال.